بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. قناة ندى سعد كترحب بكم، كتمنى تكونوا بخير وعلى خير وبصحة جيدة إن شاء الله. لأول مرة كيزور قناة مرحبا به، وما ينساش يدير لنا اشتراك للقناة، وأعجبني الفيديو بارطاجيه ما بين الأهل والأحباب والأصدقاء. معلومات اليوم إن شاء الله غنشوفوها على الواتساب، القليل من الناس اللي كيعرفوها، داكشي علاش بغيت نشاركها معكم. نمشيو الواتساب ديالنا، ثم نكليكيو على أحد الأصدقاء ونشوفوا شي message من عنده. مثلا هذا ال message، نشوفوا معلومة على هذا ال message، نكليكيو على ثلاثة نقط اللي الفوق ثم معلومات. كما شفتوا هاد الرسالة اللي كانت تقرات، واخا يكون هو داير شي حاجة باش ما تعرفش واش قرا ولا ما قراش، هنا كيجيك المعلومة على ال message واش تقرا ولا لا، وحتى الوقت اللي تم تسليمها. كما كتشوفوا قرئت وتم تسليمها. هاد المعلومة قليل الناس اللي يعرفوها، معلومة عن ال message ديال الواتساب. وصلنا لنهاية الفيديو، كنتمنى تكونوا استفدتوا منه، وما تبخلوش علينا بالاشتراك وال partage والتعاليق المحفزه. وما بقى لي غير نقول لكم تبقاو على خير، والسلام عليكم ورحمة الله.